هاي، أنا مايا ومشتركة على ويب سايت جمال تك، والنهاردة هحل معاكم على sscanf. يلا بينا. هنكتب programming courses، هنروح جمال تك، هندخل courses، بعدين نروح على C programming، نروح على sprintf sscanf، هنروح exercises. برنامج فيه array اسمها names، فيها 3 أسماء مفصولين عن بعض بعلامة كوما. المطلوب ان البرنامج يتبع الأسماء وأول حرف يكون كابيتال، وقبل كل اسم يكون مكتوب مستر زي مستر أحمد بدون أي تغيير في الاري الأصلي. هنروح start coding، هنعمل الاري اللي احنا ما ينفعش نغيرها، هنعملها character، هنسميها all data. هنحط فيها عمر وعلي. بعدين هنعمل arrays اللي احنا هنسجل فيها الحاجات الجديدة. x1 هنخليها ب20، بعدين x2 هنخليها ب20 برضو، بعدين x3 هنخليها ب20، بعدين هنعمل new data هنخليها ب100. بعدين هنعمل sscanf عشان نسكان من string. هنعمل من all data نسكان %s %s. في x1 و x2 و x3. بعدين احنا عايزين نغير اول letter نخليه capital عشان هو عندنا small، فهنروح x1 of 0 وهنعمل له minus equal 32، وبعدين x2 of 0 هنعمل له minus equal 32، وبعدين x3 of 0 برضو ونخليها minus equal 32. كده خلينا أول كل letters capital. بعدين هنبرنت الحاجات اللي احنا عملناها capital في السترينج الجديدة. نعمل sprintf in new data، هنعمل %s، هنعمل مستر عشان هو %s، بعدين مستر %s، بعدين مستر %s من x1 و x2 و x3. بعدين هنعمل printf ل %s من السترينج الجديد اللي هو new data. هنعمل run، وبكده نكون خلصنا الquestion بتاع sprintf sscanf. If you have any question leave it in the comments.